أسباب التسهيل والراحة والأمن والسلامة عبر أنظمتها التي تهدف إلى سلامة الحجيج وأمنهم وتيسير أداء مناسكهم تحت أصول شرعية راسخة في حفظ النفس والمال. لذا فإن الحج بلا تصريح هو إخلال بالنظام وأذية للمسلمين وتعد على حقوق الآخرين وجناية على ترتيبات وضعت بدقة متناهية. فحري بمن قصد المشاعر المقدسة تعظيم هذه الشعيرة العظيمة واستشعار هيبة المشاعر بتوحيد الله وطاعته والتحلي بالرفق والسكينة والتزام الأنظمة والتعليمات والبعد عن الفسوق والجدال والخصام ومراعاة المقاصد الشرعية التي جعلت للسلامة والمصلحة العامة. حفظ الله حجاج بيته الحرام وتقبل حجهم وسائر أعمالهم وردهم إلى أهليهم سالمين وبالمثوبة غانمين. ثم اعلموا معاشر المؤمنين أن الله أمركم بأمر كريم ابتدأ فيه بنفسه فقال العزيز الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى واجزه عن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. اللهم وفقه ولي عهده الأمين إلى ما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين وإلى ما فيه خير للعباد والبلاد. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لما تحبه وترضاه. اللهم احفظ علينا ديننا وقيادتنا وأمننا. اللهم وفق رجال أمننا والمرابطين على حدودنا وثغورنا. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرج هم إخواننا في فلسطين، اللهم فرج هم إخواننا في فلسطين. اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم تقبل شهداءهم وداوي جرحاهم واشف مريضهم وأطعم جائعهم. اللهم عليك بالصهاينة المحتلين المعتدين، اللهم عليك بالصهاينة المحتلين المعتدين. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعل دائرة السوء عليهم بقوتك وعزتك يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ المسجد الأقصى من ظلم الظالمين وعدوان المحتلين واجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.